كتبدا القصة بواحد الصليع سميتو فرانك، وتنعرفوه بلا كان جندي في الاستخبارات الامريكية، اما دابا خدام livreur، كيليفري اي حاجة بغيتيها تجيك حتى للدار. بغيتي بيتزا، طاكوس، شي واحد مشفور، نعناع وسنيده، اللي جات على فمك يوصلها لك للدار. الخدمة ديالو كانت دقيقة بزاف وعندها ثلاثة ديال القواعد اساسية. الاولى هي حتى واحد ما خصو يعرف سميتو، وحتى هو ما كيهموش يعرف سميت الاخر اللي غيوصل ليه السلعة. القاعدة الثانية هي الامانة، ما عندوش سوق في السلعة يعرف شنو هي ولا يفكر حتى يشوف شنو فيها. القاعدة الثالثة ما يغير حتى شي عنوان ولا يلغي شي توصيله كيف ما بغات تكون الظروف. وتنشوفوه هو غادي باش يوصل واحد ال commande جديدة، مشى وهو يوقف قدام واحد البنكه. شوية بداو خارجين شي شفاره منها وهاربين لجهة الطوموبيل وركبوا فيها. وملي ركبوا مارتن بدل الارقام تاع الطوموبيل وقال لهم ما غاديش نتحرك، اتفقت معاكم على ثلاثة الناس وانتم اربعة دابا. واحد منهم بدا كيهدد فيه وقال لي غادي تتحرك ولا نتيري فيك. فرانك قال لي غتيري، الطوموبيل ما غتحركش من هنا لما خداتش الامر من عندي. خونا دار شاف اللي راكبين معاه اللور، هو يسالي مع واحد منهم وخرجوا لاحو من الطوموبيل. تما مارتن خدم الطوموبيل هو يتحرك من تما وبدا البوليس تابعو من اللور. البوليس ما بغاوش يتفارقوا معاه، الزنقة اللي دخل ليها كيتبعوه ليها. وملي وحل في واحد القنت وحاصروه البوليس نقز من واحد الجسر، هو غادي هارب منهم. واحد خونا غادي عادي بالطوموبيل تصدق حتى هو طالق الانذار تاع البوليس ولا تابعو. لكن مارتن حريفي مع راسو وما كاين لك غير تتلاف والدوران من هنا ومن لهيه، ما خلى ليهم منين يدوزوا ليه. بقى مازال تهرب منهم مرة وصل خوتنا للبلاصه اللي متفقين عليها. الشفار شافو بديك الاحترافية عطاه فلوس زايدة وقال ليه وصلوا لواحد البلاصة اخرى. مارتن رجع ليه الفلوس وقال ليه القواعد هما القواعد، هبط عليا من هنا انت واللي معاك. مع هبطوا مع ضغط مارتن على واحد البوطونه وبدل الرقم تاع الطوموبيل ديالو. رجع للدار ديالو وهو يبدا ينقي في الطوموبيل ديالو ورجعها بحال ما طاري ليها حتى حاجة. عنده بلاكار تاع الارقام ديال الطوموبيلات ارا ما يبدل. واحد شوية سمع في التلفازه بلي دوك خوتنا اللي وصلهم من البنك شدوهم البوليس. هو تيتصنت الاخبار، سمع الدقان في الباب ومشى يشوف شكون كيدق. لقى واحد جارو سميتو كارتوني اللي كان ضابط في الشرطة. قال لي انا من بعدكش من الدائرة تاع الشبهات وشاكين فيك عندك ايد في هادشي اللي طاري في البنكه، حيت الطوموبيل اللي هربات دوك الشفاره هي نفس الطوموبيل ديالك، وتنعرف الرقم تاع الطوموبيل وجيت غير باش نتاكد واش نفس الرقم ديال الطوموبيل اللي شاكين فيها. قال ليه مارتن الله يا ودي خذ راحتك خدمتك هادي. قال لي هاي الطوموبيل قدامك فتش على خاطرك كلشي ديالك. وملي تاكد الضابط بلا الارقام مختلفين طلب منه السماحة وقال لي واحد شوية غادي نجي لعندك نشربوا شي كويس داتاي جيران وصافي. وملي مشى تاركوني من تما جا لمارتن اتصال اخر و livraison جديدة. وملي مشاو تلاقى بخونا قال لي بغيتك توصل واحد الامانة لواحد البلاصة، وقال لي بلا ما تحاول تشوف اش كاين فيها. تما بدا مارتن تيعاود ليه في القوانين ديالو وباللي مانع على راسو يشوف اش كاين في الامانة. خونا عجباتو الهضرة تاع مارتن واتفق هو وياه على الفلوس والبلاصه اللي غيمشي ليها. النهار اللي من بعدو تنشوفو مارتن هو واقف وتيتسنى في الناس اللي داير معاهم يجيو. مع جاو خوتنا حطوا داكشي اللي باغيين يصيفطوا في الماله وهما يسدوا عليها. ومارتن كيف العادة بلا حتى شي فضول مشاو تحرك بالسلعه يوصل للبلاصه الفلانية. هو غادي سايق تفرقعت ليه الرويضه وهبط باش يقادها. مشى قصد الماله باش يجيب الكريك يحل به الرويضه، هو يلقى الشانطه اللي حطوا ليه خوتنا تتحرك. بدا مارتن تيقيس في الشانطه وعرف بلا في الداخل ديالها كاين بنادم، وبعد الشانطه وجبد ال matériel قاد الرويضه وهو يتحرك. وصل لواحد السناك وهو يوقف باش يقصي. هو كيشرب في الماء تفكر خونا اللي في الشانطه يقدر يكون فيه العطش ولا فيه الجوع حيت الطريق طويلة بزاف. هز معاه واحد العصير وهو يقصد الطوموبيل. قرر باش يكسر وحده من القواعد ديالو ومشى حل الشانطه يشوف اش كاين في الداخل ديالها. ملي فتح الشانطه تفاجئ من داكشي اللي لقى تما بنت، ومن الشوفه اللي دار فيها بان بلا طاح على الصليعه ديالو. وديك البنت سميتها لالي. شرب ليها داك العصير ورجع للشانطه ديالها وسد الماله. وهو غادي محرك في الطريق سمع الصوت ديالها وهي كتضرب في الماله وتتحرك بالجهد، وقرر يوقف ويمشي ويفتح الشانطه مرة اخرى. اخويا اش غنقول لك، تستاهل تخالف القواعد على حسابها. ملي فتح الشانطه قال لها انا غادي نحيد لك السكوتش، لكن لا غوتي ولا غا حاولتي غادي نقتلك. وملي حيدوا ليها وقال لها اش بغيتي، قالت ليه تزيرات وباغا تمشي للطواليت وما بقاتش قاده تحبسها. مارتن جاب واحد الحبل وربطو بها باش ما يفقدش الاثر ديالها، وقال لها عندك يقول لك راسك تفكري في الهروب ولا شي حاجة، وطلقها باش تمشي تقضي الغرض. بقى كيتسنى فيها وتعطلات عليه بزاف، وملي بدا كيجر في الحبل عرفها هربات ومشى ولقاها رابطه الحبل في واحد الشجرة. بقى كيقلب عليها وسط الغابة وتابع الاثر ديالها حتى لقاها، وملي لقاها رجع ليها السكوتش وهزها وبدا راجع للطوموبيل ديالو وهو معصب. ملي وصل للطوموبيل لقى واحد جوج بوليسيين واقفين على الطوموبيل ديالو تما حيت لقاوها خاوية، وملي شافوه هز البنت ورابطها وساد ليها فمها بداو هاجمين عليه. لاح عليهم لالي وبدا معاهم، ما كاين لك غا هز وخبط تقدر يسالي معاهم وكمل الطريق ديالو. وملي وصل للبلاصه اللي متفقين عليها خونا اللي تما سولو واش فتح الشانطه ولا شاف شنو في الداخل ديالها. رد عليه مارتن وقال لي انت عارف القواعد ديالي بلا ما نحتاج ندوي. تما اتفق هذا الراجل مع مارتن في توصيله جديدة في بلاصة اخرى، واتفق معاه على الفلوس وهو يتحرك من تما. هو غادي كيف العادة وقف باش يستريح شوية، وملي سالا بغى يرجع للطوموبيل ديالو الطوموبيل تفرقعات وشعلات ليه العافية في ال costume ديالو. تما عرف مارتن بلا داكشي اللي كان في الطوموبيل ما كانتش livraison، كانت قنبوله حطوها ليه باش يتهناو منه. مارتن مارتن ما تسرطاتش ليه ومشى قصد خونا direct وهجم عليه وبدا كيصفيها للرجال اللي معاه. بقى كيسالي معاهم تما، لكن في الاخر ما لقاهش في ديك البلاصة. وفي نفس الوقت تنشوفوا لالي استغلات الروينه اللي نايضه باش تهرب من تما. اما مارتن ملي سالا مشى وخد الطوموبيل اللي في الكراج تاع خونا وتحرك بها من تما. وهو غادي سايك سمع شي صوت في الكراسة اللي اللور، وبانت بلا لالي كانت مخبيه تما، وبلا حتى شي تردد حبس الطوموبيل وخرجها من تما وقرر باش يخليها بوحدها ويزيد. démarra الطوموبيل وهو يتحرك من تما. كان معصب بزاف من داكشي اللي طرا لطوموبيلته، لكن تنادم معاه الحال وهو يرجع باش يهز معاه البنت ويديها معاه. هزها وحطها في الطوموبيل وهو يتحرك. مشى خرجها من الطوموبيل، دخلها للدار وقاد ليها الماكلة ديالها ومشى للبيت ديالو. تما كنشوفوا الرئيس تاع العصابة اللي سميتو وول كان باغي يتهنى من مارتن باي طريقه. مشى للسبيطار باش يشوف شي وحدين من الرجال ديالو اللي مرمدهم مارتن. سولهم وقال لهم شكون دار فيكم هاد الحالة؟ قال ليه مارتن الشاف، مارتن القنبوله ما انفجرتش عليه في الطوموبيل ونجا من الانفجار وهو اللي دار فينا هاد الحالة. لكن واش الرئيس تاع العصابة غادي يخليه حي؟ لا، سالا معاه خنقوه وهو يخرج من تما. النهار اللي من بعدو تنشوفوا لالي فقت في الصباح وقادات الفطور والقهوة والكيكه، تقول غا مولات الدار ساكنة معاه. شوية جا داك الضابط جارهم تاني دق عليه وهو يدخل لعندو للدار وجلس باش يشرب معاه القهوة حتى هو. ضرب على لالي وقال ليه شكون هادي؟ قال لي هادي غا خدامه جات دير ليا ال ménage وصافي، حيت ساكن بوحدي وما كنقدش على الدار بوحدي. تما الضابط سول مارتن وقال لي طوموبيله ديالك فين هي؟ ما تلاتش بانت ليا. رد عليه مارتن بلا تسرقات ليه. قال لي الضابط الطوموبيله ديالك لقيناها مفرقعه حدا واحد المطعم، وخص تجي معانا انت ولالي عند الكوميساريه باش déclarer بالطوموبيل ديالك، ونيت عندي لكم تما شحال من سؤال. ملي خرج الضابط من تما بدا مارتن تيهضر مع لالي. شوية غا تنزل صاروخ على الدار تاع مارتن وهي ترون تما، واللي دار هاد الفعلة هو وول والعصابه ديالو. هجموا عليه وما كاين لك غير الحمص كيتشاير تما على الدار تاع مارتن. مارتن ولالي قدروا يدوزوا من واحد البلاصة من تحت الارض ويهربوا من وول والعصابه ديالو. وفي هاد اللحظة تنشوفوهم وهما جالسين في المركز تاع الشرطة مع الضابط تاركوني. قال لي انت كيفاش بلانك؟ خرجت من الدار ديالك رجعت نشوف لقيتها مشات وشابكه قرطاس من الفوق. سولو شنو السبب اللي خلاهم يجمعوا عليه بهاد الطريقة. في ديك اللحظة جا واحد وعيط على تاركوني وخرجوا من المكتب ديالو. تما لالي مشات لل PC ديالو وهي تدخل وشرشات على الرئيس تاع العصابة وهي تاخذ المعلومات ديالو كاملين وطبعاتهم. وملي جا الضابط خلاهم يمشيو حيت في الاخر ما ديكلاراو حتى شي واحد. ملي جلس في البيرو ديالو لقى بلا شي واحد دخل ليه ال PC ديالو وعرف بالضبط دخلوا روشيرشاو على وول وطبعوا المعلومات ديالو وخدوهم. وهنا كنشوفوا مارتن وهو غادي كيتمشى مع لالي وقالت ليه علاش ما ناويش تفاريها مع وول؟ قال ليها تصفية الحسابات تجيني مستحيلة وماشي خدمتي هذيك. قالت ليه لالي بلا كاينه واحد السفينة غادي تتحرك اليوم فيها 400 شخص مخطوفين، وهاد 400 واحد غادي يحولوهم لعبيد وغيقدروا يتاجروا بهم، والمشكلة هي وسط 400 كاين باها وخوها محبوسين حتى هما. مارتن بقات فيه وحن فيها وقرر يعاونها. وفي واحد اللحظة تنشوفوا مارتن دخل على وول المكتب وحاط ليه السلاح على رقبته. من بعدها بدات لالي تتقلب في المكتب على الملفات تاع الصفقة ديال المخطوفين. تما وول قال ليها باك واحد الشويه غيجي للمكتب وغادي يحاسبك على هادشي اللي كديري غير بلاتي. مارتن ما فهم والو، يلاه بغى يقول لها تفهم واش قال وول وهي تهز عليه السلاح. قال ليه وول لالي كدابه ونصابه، عندك تكون تيقتيها. واحد شوية كيدخل واحد مجبد العينين سميتو كاي، وتنعرفوا بلا هذا هو بات لالي وما مخطوف ما حتى حاجة، وزايدها هو اصلا اللي خدام مع وول وتيتاجروا ببنادم. لالي ملي شافت باها بدات تتهدو بالسلاح وبدا كيهدئ فيها، تحيد ليها السلاح وحطاتو. تما امر الرجال ديالو باش يقتلوا مارتن ويتهنوا منه، وقال لهم بلا تاركوني دابا غيجي للمكتب ديالو حيت باغي يحقق مع وول ويعرف العلاقة ديالو مع مارتن ولالي. تما ضربوا مارتن تفقدوه الوعي ديالو، وملي دخل تاركوني قال ليه وول وكاي باللي شدوا مارتن وجابوه ليه لهنا حيت متهم بالخطف تاع لالي. تما البوليس خداوه من تما، لكن تاركوني ما كانش مقتنع بالهضره ديالهم. وملي فاق مارتن لقى راسو في الحبس والضابط واقف كيتسنى فيه باش يفيق باش يعاود ليه على كاع اللي طرا. ملي عاود ليه كلشي قال ليه مارتن كاع ديك الهضرة اللي قالوا لك حتى حاجة ما صحيحه فيها، وبلا هو ولالي مشاو على اساس يحرروا الناس اللي غاديين يتاجروا بيهم، وخصك ضروري تطلقني باش نمشي نعتقهم قبل ما يديوهم يبداو يتاجروا بالاعضاء ديالهم. بقى كيطلب فيه حتى وافق الضابط وطلقوا، واتفق هو وياه باش ياخذ مارتن الضابط بحال الرهينه ويقدر يهرب من تما. ملي وصلوا للميناء مارتن خدا واحد القارب وزاد، وملي وصل بدا كيسالي مع الحراس اللي كاينين تما واحد بواحد بلا ما يدير روينه باش ما يعيقوش بيه. وتما تنشوفوا لالي اللي كانت تتغوت هي وباها حيت ما كانتش حامله هادشي اللي كيطرا، ها هو يجبد عليها بواحد التصرفيقه. تما كاي وول عرفوا بلا مارتن معاهم في الباخرة حيت سمعوه تيرا في شي واحد، قرروا ياخذوا الكونتونيره بواحد الرموك عوض ال bateau. تما مارتن ملي سالا مع كاع الحراس مشاو نقز للرموك وتعلق فيه. الشيفور ضرب على مارتن معلق ومشى بغى يسالي معاه ويحردو بواحد البلاكه، لكن قدر يفلت منها ونقز فوق واحد الطوبيس. وخا هكاك ما ناويش يتفك معاهم ومشى هز واحد الطوموبيل وقصد البلاصة فين غاديين. الطوموبيل ما قاده تمشي حتى ب 60 قانونية والقرع وصل ل 140 نافذة. واحد شوية وقف حيت الموتور شعلات فيه العافية والطوموبيل بدات تتحتضر، وحل في ديك البلاصة وما بقى عنده باش يمشي يتبع الكونتونيره. شوية هو يضرب على واحد الطيارة تاع الادوية ديال الفلاحة وقصد مولاها يشوف واش يدير معاه. وصل. عنده ويقول ليه وصلني. خونا شاف مارتن وتيحساب ليه واش غير كيضحك معاه. مارتن ما كانش عنده الوقت ديال الضحك وهز عليه السلاح وقال لي راه قلت لك وصلني. تما الراجل كرمات فيه ووافق باش يوصلو. من بعد واحد المدة قدروا يوصلوا عليهم بالطياره. عطى مارتن للراجل واحد النمرة تاع واحد المحقق وقال ليه يقول ليه دابا تجي لهنايا، وهو ينقز لعندهم بالباراشوت. ولوكاي ما فهموا والو تلقاو مارتن هابط عليهم من السماء. مع حط رجليه فوق الكاميو دار له واحد جوج طوموبيلات عامرة في خاوية وهو يفرقعهم. مول الكاميو كان كيقلب على مارتن، تهبط عليه بواحد الركله هبطو من الكاميو ولا هو اللي سايقو. وولت هو ما تفاكش ومشى عند مارتن وبغى يفاريها معاه. بقاو منوضينها تما دقه هنا دقه لهيه، تجا فيه مارتن بركله هبطو حتى هو من الكاميو. وصل مارتن لواحد البلاصة مأمنه وقال الله على راحة، تهنيت منهم وغنرتاح شوي. حتى كيبان ليه كاي هاز عليه الفردي، طلب من واحد الحارس ديالو ياخذ لالي من تما ودا معاه مارتن الغابة باش يسالي معاه. اللحظة اللي كان كاي هاز الفردي على مارتن وتيهدد فيه سمعات واحد القرطاسه. مارتن تيحساب ليه بلا تيرا فيه كاي وما حسش بالدقه، تهز راسو ولقى كاي تينزف وبنته هي اللي تيرات فيه من بعد ما هربات من داك الحارس. من بعد مده وصلوا البوليس لتما، حلوا الكونطونيره ولقاو فيها الاسرى تما وقدروا يحرروهم، وبهكا قدر فرانك يعتقهم وفي نفس الوقت انتقم من وول حيت فجر ليه الطوموبيله اللي عزيزه عليه. والدرس اللي خدا مارتن من هادشي كامل هو عمرو باقي يقلب شي توصيله مرة اخرى ويدخل سوق راسو. هنا كتكون النهاية ديال الفيلم ديالنا. لا عجبك ما تنساش دير واحد like، شي commentaire زوين، ما تنساش معاك تما واحد follow و abonner في chaîne يوتيوب. نشوفكم في الفيديو الجاي.